انا بي ثبت لي انه شكو انسان بعد 2003 اجى للسلطة هو عميل لو لامريكا لو لايران. اما لا حد يقول اذكر الخليج وتركيا، لان امريكا هذول جوا امريكا. وصلت مرحلة ليش عملاء؟ راح اقول لك ان كانت عمامه مقاطه معقال من بعد 2003 لحد هذا الوقت اللي احنا بيه اليوم. وصلت مرحلة بي سيد مقتدى 3 مرات بيد اسقاط نظام ما سقط النظام، 2016 بيد اسقاط نظام لكن ما سقط، السبب ما حد يعرف. و2019 كان بيدنا اسقاط النظام ولكن تيار الصدر حمى السلطة، وقف بوجه تشريني، لا حد يقول سندنا، مستحيل ماكو واحد سندنا. و2022 هسه كذلك طب البرلمان، وهو الواقع واللي كله تعرفه اليوم اصغر عراقي، هم طبعا انت قلتها شكرا لكم لان خليتوا اصغر عراقي يحكي بالسياسة، واللي هو شو رامي طبيتوا بالبرلمان، انت بس تذيع بيان يسقط النظام وانت تاخذ العراق بعد لك. هسه احنا ما قلنا شو ياخذ العراق لك، هسه اخلص من دول. هم حميت السلطة يا سيد مقتدى، هم حميتها للسلطة وصارت دم وقعدت العالم. ارجع للاطار التنسيقي. الاطار التنسيقي بالنسبة لجماهيركم، انتم اليوم يا جماهير الاطار التنسيقي او الفصائل او المقاولات الموم والمقاومة، انتم اليوم تدافعون عن البلد اللي هو اسمه ايران. انتم تعرفون قضية العراق وايران 8 سنوات حرب، انتم تعرفون شنو ايران. اليوم اني واحد يطلب نثار اروح اطلب من يمه مساعدة، عمي ما صايرة، انت احكمها عشائريا سياسيا كل شيء والله ما تصير. اليوم واحد يطلبك ثار اروح ادخل يمه اطلب من يمه مساعدة. ايران سبب دمار العراق، ايران ما عندها لا تقتل شيء، المهم دم يوقع. انا نعلت الله نعلت ابو صدام، ما يهمني لا بحث ولا غيره، بس صدام اذاهم سووا هسه كتلة جاب داعش اللي يقول لي امريكا ما احترمه نهائيا، ايران والمالك اتفقوا وامريكا يا طبوا داعش حتى يبيدون السنة. والكراد كذلك هم قسموهم وخلوهم ياخذون وقعدوا ويا اسرائيل وغير، والشيعة هذاك الجنوب كاتلنا الجوع وهسه ماكو قطرة مي. انتم كسيا، انتم كلكم عملاء. فيا حبيبي انت اليوم من انت تباوع، اليوم انا امشي ورا رامي، اليوم اباوع شنو فكرة رامي؟ انا اليوم اريد مصلحتي. انت مو يعني صعد الجكسار يعني تخلص من الله، لك والله ما حد يخلص، والله العظيم تجي ايام احنا ما ناكل رامي وانت تعرف، والله ما ناكل، بس ما بعنا ضميرنا. خل اي واحد بالسياسة، اي واحد اتحدى اي سياسة يطلع يقول انا شخصيا انا ما حد داس علي، بيكم كلكم وانواع الدفاتر اندفعت. والله رامي وصلت 75 دفتر وانا ما بايع ضميري. ليش؟ باكر يما لا تتحاسب، لا تقول لي سيد وفلان.